نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. موقف جمعية أهل الحديث بباكستان عن الحرب بين إيران وإسرائيل. التجنب عن القتال حتى الوسع مصداقا إلى ما أرشدنا إليه النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بقوله: أيها الناس لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. وهذا هو موقف الدول الخليج أيضا، وفي مقدمته الموقف السعودي بأن تحل الأمور باللجوء إلى الحلول الدبلوماسية تجنبا للحرب، لكن غاب صوت العقل واشتعلت الحرب، ورغم ذلك لم تتوقف الجهود الباكستانية والسعودية لاحتواء الموقف، فالحرب لم تكن يوما خيارا لإنهاء المشكلات والنوازل، والجميع خاسر فيها المنتصر والمحذوم. لكن مع الأسف الشديد لقد تجاوزت إيران خطا أحمر عبر استحداثها للبنية التحتية المدنية وقطاع الطاقة في المملكة العربية السعودية وفي دول الخليج، وهو ما يعد انتهاكا واضحا للسيادة السعودية ودول الخليج. ومن الطبيعي أن يشعر السعوديون والخليجيون بالغضب، فجيشهم يمتلك القدرة على نقل المعركة إلى داخل إيران، كما لم تواجه القيادة صعوبة تذكر في حشد دعم الرأي العام لذلك. وقد قيل: إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم، كما برزت لدى بعض دول الخليج قناعة بأن إيران قد أخذت قرارات سرية ضد دول الخليج وأهلها، كما تحالفت إيران مع روسيا عبر الماضي وقتلت أهل السنة وعموم المسلمين في لبنان والشام وسوريا. ومما لا يخفى على المستخبرين بأن إيران تستعمل دائما حركات ومنظمات كثيرة، ومنها حزب الله والهوثيون الباغون وذينبيون وفاطميون. وقد قيل: وليس يحيك المكر إلا بأهله، وحافر بئر الغدر يسقط في البئر. ومع كل ما تقدم كانت السعودية قد بذلت سابقا وتبذل حاليا جهودا دبلوماسية كبيرة للتوصل إلى صيغة تعايش مع إيران، حتى وإن لم تكن ودية فهي على الأقل لم تكن عدائية بشكل صريح. لكن إيران وأهلها لم يفهموا لغة المحبة واللين، كأنهم يريدون إكمال مخططاتهم الخبيثة، كما قال الله تعالى: ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. والكل يعرف بأن الهجمات الإيرانية على السعودية ودول الخليج فاقت هجماتها على إسرائيل، فلقد بلغ العدد الإجمالي للهجمات الإيرانية خلال 10 أيام الأولى من الحرب حسب عدد من المصادر الموثوقة نحو 2410 صواريخ و3560 طائرة مسيرة، ومجموعهما نحو 5970 قذيفة، مما لا شك فيه أن إيران تثير الشكوك والشبهات دائما حول السعودية وتسيء سمعتها وتشوه صورتها في أذهان المسلمين. ولكن وبفضل الله رفعنا هذه القضية لإفادة العام أيضا في القنوات الفضائية، وعقدنا عدة الحفلات الدعوية والبرامج التوعوية والمؤتمرات التعليمية لإيضاح حقيقة خدعات وكذبات إيران واتهاماتها. أقول بكل وضوح: موقفنا عن دفاع الحرمين الشريفين ومتعلقاتهما هو موقف الشيخ إحسان الله ظهير رحمه الله، بأننا نضحي أموالنا
وأولادنا ودماءنا وأنفسنا في طريق حماية الحرمين الشريفين، كما رسخنا قضية دفاع الحرمين الشريفين وشعائر الإسلام في نفوس شعب باكستان. وأقول بكل ثقة ولوجه الله وإمام الله بأنني حاضر لتقديم تضحية نفسي وأهلي وأولادي ومالي لإعلاء كلمة الله والدفاع عن شعائر الإسلام والدفاع عن الحرمين الشريفين، كما قدم أبي العلامة المجاهد إحسان إلهي ظهير رحمه الله تضحية نفسي: الخيل والليل والبيداء تعرفني والسيف والرمح والقرطاس والقلم. ونحن نؤيد رؤية المملكة العربية السعودية بقوة، كما نقوم معها ضد جميع أعدائها كتفا بكتف، بل ستكون نهورنا دون نهورها ودماؤنا دون دمائها وأموالنا دون أموالها وفي كل شؤون الدين والدنيا. وفي الختام أقدم الشكر الجزيل لحكومة باكستان وشعبها ورئيسها شهباز الشريف وأمير جيشها الحافظ منير عاصم، كما لا ننسى تقديم الشكر لصاحب السمو الأمير محمد بن سلمان وسفير السعودية الأخ النجيب نواف بن سعيد المالكي وجميع دول الخليج وشعوبها على ما قدموا من خدمات لأهل الإسلام والمسلمين. وبفضل الله تعالى ثم بجهود باكستان وبالأخص وزارة الخارجية في باكستان لإيقاف الحرب وحل القضية بالحوار الدبلوماسي، بدأ العالم يثني على باكستان ويعترف بموقفها الجميل، كما أن دولة باكستان تعترف بحكمة ورشد السعودية. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.